بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناة محمد عبده مع مادة الرياضيات للصف الثاني الابتدائي الفصل الدراسي الاول مع المحور الثاني العالم من حولي، والفصل الثاني للدروس من 41 الى 50، ودرسنا النهاردة رقم 45 بعنوان قياس الاطوال بالسنتيمترات. ما تنسوش حضراتكم الاشتراك في قنواتي والتواصل معايا على جروبي في الفيسبوك دروسنا ببيتنا مجانا، وبالذات قناة براعم مبدعة اللي ان شاء الله يحيينا ويحييكم المولى. هنزل عليها الرياضيات ومتعدد التخصصات للفصل الدراسي الثاني ان شاء الله. قناة براعم مبدعة بالإضافة لقناة مبدعون، يعني هي لسه في بداية نشأتها، لكن عليها فيديوهات رائعة للأطفال، ومن خلال القصص هيستفيدوا الأولاد ويكتسبوا المفاهيم والمهارات بتاعة الدروس بتاعتنا بطريقة مبسطة جدا على قناة مبدعون. قناة معلم الرياضيات للترمين، الترم الأول والترم الثاني، ديت من رياض الأطفال لغاية تالتة إعدادي موجودة عليها، ودي كلها مراجعات من خارج الكتب المدرسية. تعالوا بينا النهاردة بقى. طبعا برضو الناس اللي هي بتسأل على الفيديوهات وعايزين الدروس الفلانية، عايزين عشان بنقفل الفيديو قبل نهايته خالص، فما بنعرفش في نهاية الفيديو آخر دقيقة من الفيديو أنا بحط لحضرتك هنا الرابط بتاع حل تمارين كتاب التلميذ اللي هو بتاع الرياضيات. نزلت منه فيديوهين للفصل الثاني في المحور الاول، ولسه ان شاء الله هنكمل الباقي. ده موجود في الجزء ده كده اهو، في المكان ده في اخر الفيديو هتلاقيه، وهنا هتلاقي رابط الرياضيات اللي هو قائمة الرياضيات، يعني هتضغط عليها تشوف الدروس كلها اللي بتنزل اول باول موجودة عليها. وهنا متعدد التخصصات برضو تضغط عليها تشوف نفس الكلام، الدروس اللي نزلت كلها اول باول. ده بالاضافة لان كل فيديو تحت منه رابط الدرس السابق ورابط الدرس التالي برضو باسم محمد عبده اللي هو تحت القناة. لو ضغطت عليه تحت الفيديو، لو ضغطت عليه هتدخل على القناة على طول، هتختار قوائم التشغيل، هتلاقي في قوائم التشغيل اللي انت عايزه، هتضغط عليه وتتفرج عليه. ما تنسوش تعليقاتكم واعجاباتكم واستفساراتكم اللي بتسعدني، وفي نفس الوقت بتوصل القناة للناس اللي محتاجة الدروس دي عشان توصل لها. تعالوا النهاردة مع درسنا الجميل الممتع، درس ظريف جدا عشان يوريك بس الفرق بين الشغل اللي كنا بنشتغله بالنظام القديم، الناس اللي عمالة تهاجم في النظام الجديد ومستقصداني في كل فيديو تنزل تحت منه وتقول له النظام والقديم احلى والقديم مش عارف ايه. طب تعالى اتفرج كده، شوف ادي درس على سبيل المثال اهو، شوف كده ماشي خطوة بخطوة مع العيل ازاي عشان يعلمه قياس الاطوال، وشوف حضرتك كنت بتديهوله ازاي الاول عشان يقيس الاطوال. تعالوا بينا نشوف نواتج التعلم بتاعتنا. وزي ما قلت قبل كده الفيديو بتاعنا عبارة عن شرح لك لحضرتك في الفصل، وفي نفس الوقت تحضير بتحضر منه، يعني بتكتب طبعا التحضير بتاعك نقط مختصرة في تعلم، يعني الشرح اللي بالاستفاضة هنا بتحط النقط، انت هقول ايه وراها ايه وراها ايه، هتاخدها بالنقط كده باختصار. يعني محتاج دليل المعلم من صفحة 216 الى 219 الدرس بتاعنا بتاع النهاردة. نواتج التعلم اللي انت محتاجها خلال الدرس: هيقوم التلاميذ بان هم يشاركوا في انشطة رياضيات التقويم، يقيسوا طول الاشياء بالسنتيمترات، يوصفوا استراتيجيات للقيام بالقياس الدقيق عشان يطول، يعني قياس دقيق لطول الاشياء اللي عايزين يقيسوها. طيب برضو في عندنا المواد المستخدمة بتاعتنا او الوسائل التعليمية، يعني بنستخدم ركن رياضيات التقويم وكتاب التلميذ وقلم رصاص، مش محتاجين اي حاجة هنا زيادة في الدرس ده. المفردات الاساسية ومهمة: كلمة سنتيمتر واختصارها بكلمة سين ميم اختصار لسنتيمتر، وكلمة الطول وكلمة القياس وكلمة المسطرة ووحدة القياس المرجعية. النقط دي او المفردات دي مهمة جدا للطفل عشان لما نيجي عند اي واحدة منهم نأكد عليها ويكرروها ويبقوا عارفينها. التجهيز بتاعك اللي هتحضره للدرس مش محتاجين اي حاجة جديدة تحضره له. طيب رياضيات التقويم زي ما سبق وقلنا قبل كده هي موجودة في دليل المعلم صفحة 216. اذا كان حضرتك هتحضر يبقى ارجع للمختصر اللي موجود في الدرس 24، واذا كنت عايز المفصل عشان الشرح بتاعك هتلاقيه في الدرس 20.
بنستخدم عصي الأسماء عشان نختار تلميذ يساعدنا في قيادة النشاط بتاع رياضيات التقويم. والأولاد كمان برضو هو يعني بيسأل، والأولاد بيشاركوا معاه في النشاط ده، ويعني في مدة ال15 دقيقة، وعارفين طبعا خطواته مش محتاجين شرح فيه. تعال بقى ليتعلم اللي هي مدتها 40 دقيقة من دليل المعلم، واخدة من صفحة 216 إلى 219. دايما في بداية كل درس بتفهم الأولاد احنا هنعمل ايه. هتقول هو بيقول لحضرتك يعني ان احنا هنراجع النهاردة اللي اتعلموه الأولاد في الصف الأول الابتدائي بخصوص القياس. التلاميذ في الصف الثاني بقى هيقيسوا بان هم يستخدموا الوحدات المرجعية اللي هي متفق عليها دوليا، يعني اللي بنستخدمها في القياس الدولي، يعني بدءا من السنتيمترات. برضو هتبدأ تقول لهم النهاردة ان شاء الله هنتعلم حاجة جديدة في الرياضيات، هنبدأ في القياس. التفت كده لزميلك المجاور وناقش معاه امتى بنستخدم القياس في حياتنا اليومية، وايه انواع الاشياء اللي احنا بنقيسها، وليه بنقيس الاشياء، طب وازاي كمان بنقيس الاشياء. بعد ما هتمر دقيقة هستخدم عصي الاسماء وانده اسمك عشان تخبرني، شوف الحته دي، تخبرني بشيء قاله زميلك المجاور عن القياس. يعني ما تقوليش انت قلت ايه، قول زميلك قال ايه. حته حلوه يعني. طيب يعني هنا عشان ممكن الولد يكون خجول مثلا مش قادر يقول، فهيتجرأ لما يقول له زميلك قال ايه هيحكي يعني. طبعا يعني الحوار هيدور بينهم حوالين النقط اللي احنا قلناها دي، اللي هو امتى بنستخدم القياس في حياتنا، وايه الانواع اللي احنا محتاجين ان احنا نقيسها، وليه بنقيس الاشياء دي، وازاي بنقيس الاشياء دي. دي النقط اللي احنا هنتحاور فيها، يعني الاولاد هيتحاوروا فيها مع بعض. وبعدين هتختار حضرتك بعصي الاسماء ويطلع التلميذ يقول زميله قال ايه عن القياس. هتقول لهم احسنتم طبعا، رائع. بنقيس اشياء كتيرة جدا، بنقيس مثلا وزننا كام، بنقيس طولنا كام، بنقيس كام لتر شربناه من المية، بنقيس الوقت، بنقيس درجة الحرارة، بنقيس المسافة اللي احنا بنقودها بالسيارة وبنمشي بيها بالسيارة او القطار. بستخدم ادوات قياس مختلفة عشان لانواع مختلفة من القياس. يعني لما اجي اقيس درجة الحرارة، الادوات اللي بستخدمها بيها غير لما اقيس الوقت. هنا بستخدم الساعة، هنا بستخدم ترمومتر. يعني الادوات بتختلف من واحدة للتانية. النهاردة هنتعلم ازاي نقيس الطول. نقيس ايه الطول؟ رددوا معايا كده، الطول. يردوا الاولاد الطول. الطول، طب ايه هو الطول؟ يعني هو مدى طول شيء ما من طرفه لطرفه الاخر. يعني المسافة من الطرف للطرف الآخر، دي معناها بالبلدي يعني كلمة طول. المسافة من طرف لغاية طرف قد إيه؟ هو ده اللي أنت هترد بيه، ده هو ده الطول. لاحظوا أن أنتوا في سنة أولى ابتدائي استخدمتوا أشياء قستوا بيها. فاكرين مشابك الورق اللي كنا بنقيس بيها، وأقلام التلوين اللي كنا بنقيس بيها، وأقلام التحديد اللي كنا بنقيس بيها. إذا كنا بنقيس بأدوات قياس مختلفة. ادوات القياس اللي كنا بنستخدمها دي اسمها ادوات قياس غير مرجعية. يعني ايه غير مرجعية؟ يعني دي ما هيش ادوات قياس، دي حاجات انت بتختارها عشان تقيس بيها بس مش اكتر من كده. يبقى بنقول عليها غير مرجعية، يعني غير معتمدة دوليا يعني مثلا. طيب السنة دي بقى هنتعلم ازاي نستخدم وحدات القياس المرجعية بدل من القياس باستخدام مشابك الورق اللي ممكن تكون مختلفة. يعني مثلا انت كنت بتقيس مثلا قلم بتلاقيه طوله بالمشابك الكبيرة 3 مشابك، وبعدين لما تقيسه بالمشابك الصغيرة تلاقيه 5 مشابك او 6 مشابك. اذا ما بتجيش الاطوال متحدة او واحدة، لان انت بتستخدم ادوات ما هيش مرجعية ووحدات ما هيش مرجعية، عشان كده بتختلف الأطوال. لا، احنا عايزين بقى ان احنا نستخدم، وده اللي هنعمله دلوقتي، نستخدم أداة موحدة للكل، بحيث ان احنا نقدر نقيس نفس الأشياء
اللي احنا عايزين نقيسها ونحصل على النتائج نفسها. يعني انا لو عايز اقيس القلم الرصاص هستخدم الاداة دي، وانت هتستخدم الاداة ده، وزميلك هيستخدم الاداة دي، وكلنا هنطلع نتيجتها واحدة، يعني هيتفق عليها كلنا، مش هيبقى فيه مقاسات مختلفة لها. طب ازاي؟ الوحدات المرجعية دي تسمى وحدات القياس المرجعية دي الأولى اللي هي البداية يعني للطول اللي احنا هنستكشفها اسمها السنتيمتر. إذا وحدات القياس المرجعية الأولى للطول هي السنتيمتر. في طبعا غير السنتيمتر، لكن احنا بناخد السنتيمتر، مهم لنا. رددوا ورايا الكلمة دي، السنتيمتر. السنتيمتر السنتيمتر. ايه هو السنتيمتر ده؟ ده وحدة قياس صغيرة جدا، بستخدم السنتيمتر عشان اقيس حاجات صغيرة زي قلم رصاص، زي قلم تلوين، زي الممحاه بتاعتي او المماحي بتاعتي انا وزميلي الاساتيك يعني، واي حاجة من الحاجات دي. ارفعوا كده صابع الخنصر في الهواء، صابع الخنصر اللي هو صابعنا الاخير، اخر واحد. ارفعوا صابع الخنصر في الهواء. اهو انتوا شايفين الصابع ده، الصابع ده عرضه تقريبا هو الواحد سنتي، يعني صغير جدا. يعني يبدو ان احنا من الصعب ان احنا نقيس شيء بالصغر ده، لكن توجد اشياء بتساعدنا. هنشوف موضوع الصابع وهنشوف الحاجات دي كلها دلوقتي بالتفصيل. طيب تعالوا بينا كده مع بعض نشوف. عندنا مثلا خط مثلا، يعني هو قطعة مستقيمة، بلاش نقول قطعة مستقيمة، نقول خط. خلاص. الخط ده عايزين نقيسه. يعني ايه؟ يعني عايزين نعرف من بدايته هنا لغاية نهايته هنا قد ايه. هنستخدم ايه؟ بصوا كده ايه اللي بنستخدمه. اهي دي اللي بنستخدمها. دي اسمها ايه؟ عارفينها كلكم. اسمها ايه؟ المسطرة. بتشوفها مع اخوك مش كده؟ المسطرة دي بتقيس بالسنتيمتر. يبقى دي مسطرة تقيس بالسنتيمتر. رددوا معايا كده، دي مسطرة تقيس بالسنتيمتر. خلاص. طب كلام جميل. تعالوا كده نحطها على الخط بتاعنا كده. بصوا كده. الخط خد من فين لغاية فين؟ خد من الحتة دي، من هنا، من اول المسطرة كده لغاية عند الخط التاني ده، مش كده؟ الحتة دي اسمها ايه؟ مكتوب عليها واحد اهي، يبقى دي اسمها 1 سنتي. يبقى الخط ده طوله قد ايه؟ 1 سنتي. طب افرض ان انا غيرت مكان الخط ده، الخط ده مش موجود هنا، لا الخط ده موجود هنا مثلا في الحتة دي، اتغير؟ لا برضو 1 سنتي اهو، من عند الخط ده لغاية الخط ده. واخدين بالكم معايا؟ يبقى ايه هنا؟ سنتيمتر. ايه هو السنتيمتر ده؟ هو المقاس اللي انا بقيس بيه القطعة الخط الصغير ده، مش كده؟ شوف الكلمة سنتيمتر، كلمة طويلة مش كده ولا لا؟ احنا عايزين نختصرها عشان دايما لما نكتب حاجة في الرياضة ما تبقاش طويلة. احنا مش عايزين نضيع الوقت، هنكتبها السين والميم دي زي كلمة سم كده. يبقى اول ما تشوف الحرفين دول جنب بعض اعرف على طول انها سنتيمتر. اعرف انها ايه؟ سنتيمتر. طب احنا شايفين المسطرة اللي قدامنا دي فيها خطوط صغيرة كتير وفيها شرط تانية. لا احنا بقى عايزين نتفرج في الكتاب بتاعنا على المسطرة دي بس من غير الشرط اللي هي الصغيرة خالص اللي مش باينة، اللي هي لونها مسود دي الكتيرة دي. عايزين نشوفها. افتحوا كده الكتاب بتاعنا صفحة 45 التطبيق. هتفتحوا الكتاب هتلاقوا فيه مسطرة. المسطرة دي في بداية الصفحة من فوق دي مسطرة بتقيس بالسنتيمترات زي اللي قدامنا دي. هنفحص المسطرة مع بعض انت وزميلك واتكلموا مع بعض وشوفوا اللي انتوا شايفينه ايه في المسطرة وايه معنى الخطوط والارقام اللي موجودة فيها. وبعد دقيقة هستخدم عصي الاسماء عشان تقولوا لي ايه اللي شفتوه. تعالوا نفتح صفحتنا على درس 45 اللي هو التطبيق صفحة 68 الإرشادات. استخدم المسطرة عشان تقيس طول الأشياء بالسنتيمتر. أول واحدة بالشكل ده قدامنا. هديكم دقيقة تفحصوا المسطرة كويس وتناقشوا مع زميلكم المجاور وبعدين هستخدم عصي الأسماء. ملاحظين إيه؟ ملاحظين إن إحنا عندنا أعداد على المسطرة. شايفينها؟
الاعداد اللي على المسطره دي بين كل خط في خطوط اهي طويله وفي اعداد تحتها. الخطوط الطويله دي بين كل خط والتاني حته مقاس صبعك اللي احنا قلنا عليه اللي هو صابع الابهام. بص كده شوف صابع الابهام اهو، ده صابع الابهام الخنصر، شايفينه؟ الخنصر ده شوفوا من هنا جه من عند الخط ده لغايه الخط ده، يعني عرض الصابع ده اهو، الحته دي بتاعت الصابع بتاعك هي سنتيمتر. جربوا كده في المسطره وحطوا كده الخنصر اللي هو الصابع الاخير ده كده بين اي خط من دول والخط التاني، هتلاقيه واخد من الخط لغايه الخط على طول، يعني عرض صابعك ده اهو 1 سنتي. خلاص كده. الارقام اللي مكتوبه دي، الارقام اللي مكتوبه شايفينها؟ 0 وبعدين 1 وبعدين 2 وبعدين 3، عدوا معايا، وبعدين 4 وبعدين 5 وبعدين 6 وبعدين 7 و8 و9 و10 و11 و12 13 14 15 16. شايفينها دي؟ طبعا مش كل مسطره فيها 16، لا، في مسطره فيها 20، في مسطره فيها 30، مش كده ولا لا؟ في مسطره فيها 100. طيب خدوا بالكم بقى، ده 0، احنا لسه ما عديناش اهو، لسه واقفين عند بداية القلم ده اهو، ما عديناش قلم الالوان، ده 0. لما نروح عند 1 يبقى معناها 1 سنتي، لما نروح عند 2 يبقى معناها 2 سنتي، عند 3 سنتي، 4 سنتي، 5 سنتي، قولوا بقى انتوا، 6 سنتي، 7 سنتي، 8 سنتي، 9 يعني 9 سنتي. خلصنا. طب ليه خلصنا؟ عشان احنا وصلنا لاخر القلم هنا. يبقى انا عشان اقيس طول القلم ده اللي قدامي بعمل ايه؟ ببدأ اعد، اشوف بدايته الاول، احط القلم قريب من المسطرة واحط طرف القلم عند بداية الصفر ده اهو، شايفينه؟ وابدأ اعد لغاية ما اوصل عند الطرف التاني. يبقى شفتوا الخطوات اللي انا بقولها؟ بحط الحاجة اللي انا عايز اقيسها جنب المسطرة قريبة منها كده، وبعدين اظبط البداية بتاعتها قدام الصفر، وابدأ اعد لغاية ما اوصل عند النهاية بتاعتها، لقيناها 9. يبقى ده معناه ان قلم التلوين بتاعنا ده مقاسه كام سنتي؟ 9 سنتي. عدينا من 0 لغاية 9 من بدايته لغاية نهايته، يبقى عرفنا ان هو 9 سنتي. طب تعالوا نشوف مشبك الورق ده، هنعمل نفس الحكاية بتاعت القلم برضو، هنحطه قريب من المسطرة وهنبدأ نشوف طرفه نظبطه قدام الصفر بالظبط اهو. شايف الطرف؟ لو انت حطيت مشيت كده قصاد الطرف بالظبط الصفر اهو، وابدأ عد لغاية ما توصل عند الطرف التاني اللي هو ده اهو، يعني قول 0 1. خدوا بالكم اوعى تبدأ من هنا وتقول 1، وحش اللي يقول كده، يبقى وحش، ايوه يدخل النار. خلاص. هنا 0 وبعدين 1 وبعدين 2 وبعدين 3 وبعدين 4، يبقى هنا 4. ما دام وصلنا لغايه 4 يبقى طول مشبك الورق ده كام؟ 4 سنتي. شطار حبايبي. شفتوا بقى احنا ازاي بنقيس؟ برضو احنا عايزينكم انتوا بقى اللي تقيسوا، وهنتفرج على مقاساتكم بعد كده ازاي عملتوها. هتقيسوا الممحاه الاستيكه بتاعتكم برضو اهي، حطيناها قريبه من المسطره، حطينا البدايه عند الصفر، هنبدأ نعد لغاية النهاية، هنلاقي النهاية قدام ايه؟ قدام 6. اوعى تقول قدام 5، لا، خد بالك، شوف، امشي اطلع كده من عند 6 وامشي بيها كده اهو، وصلت للطرف الاخير اهو، الطرف الاخر ده كان الطرف الاول وده الطرف الثاني الاخير اهو، قصاد 6 بالظبط. يبقى دي كام؟ 6 سنتي. طب ممكن نقيس قلم كبير رصاص مثلا؟ طبعا ممكن، صح ولا لا؟ طب ممكن نقيس مثلا انبوبة الصمغ؟ ممكن. تعالوا شوفوها كده، نحطهم جنب المسطرة، خلينا مع القلم الاول، نحطهم جنب المسطرة وبعدين نحط البداية بتاعة القلم الرصاص، السن بتاع القلم الرصاص قدام مين؟ قدام قصاد الصفر بالظبط. شوف قصاد الصفر بالظبط، وابدأ اعد 0 1 2 3 4 لغاية ما توصل عند الخط الاخير هنا كده، عند الحتة الاخيرة دي هتلاقيها كام؟ 15 سنتي. تعال تشوف برضو انبوب الصمغ هنعمل في ايه؟ نحطه قريب من المسطرة ونحط بدايته عند ايه؟ عند الصفر، قصاد الصفر كده، ونبدأ نعد لغاية ما نوصل عند نهايته هنا، هنلاقي نهايته عند كام؟ عند 10 سنتي.
عرفنا بقى. جرب بقى انت واقعد اتدرب كده، وقيس شوية حاجات كده جنبك، وقول للي جنبك ماما او بابا او اي حد من اخواتك ده مقاسه كذا سنتيمتر. تقول كده 10 سنتيمتر، 5 سنتيمتر، 7 سنتيمتر. خلاص، يلا كده اشتغلوا بقى داخل الفصل، وانا همر عليكم وعشان اشوف انتوا بتعملوا ايه، وتكلموا مع زمايلكم واسمع كلامكم. يلا ابتدوا مع بعض. حضرتك هتمر عليهم، هتلاقي ان جميع التلاميذ لما تأكد ان هم انتهوا يطلعوا على اجاباتهم مع بعض، واطلب من التلاميذ المتطوعين ان هم يقولوا اجابتهم كانت ايه بعد كل مسألة من مسائل القياس. وبقول للناس اللي بتسأل على التصحيح، شوف بيقول ايه، شجع التلاميذ على تصحيح الاخطاء بس. وانت في الاخر اديها مرة في اخر الفصل، وانت بداخل الفصل في اخر الحصة، في اخر الفترة بتاعتك يعني، واديها مرة كده وتصحيحة بس ان انت شفت خلاص الكتاب بتاع التلميذ. وطبعا شجعهم بنجمة بتاع الحاجات اللي بتعملوها دي. هنقول لهم انتوا دلوقتي ما شاء الله عليكم بقيتوا شطار، علماء رياضة، عظماء. انا بحب حماستكم عشان انتوا بتحبوا تتعلموا الحاجات الجديدة. في الدرس اللي جاي ان شاء الله هنستخدم مساطر نقيس فيها بالسنتيمتر زي ما عملنا النهاردة كده، عشان نقيس اشياء في الفصل كمان. تقدروا بقى هتقيسوها ان شاء الله. حيوا انفسكم على مجهودكم الرائع العظيم النهارده. تعالوا بينا نشوف تأمل 5 دقايق هتلاقيها في صفحة 219. بنقول للأولاد فكروا في العمل اللي انتوا قمتوا بيه عشان تقروا مسطرة قياس بالسنتيمتر النهاردة. فكروا في اللي اتعلمتوه في القياس، حوالين القياس. هتستخدموا قريب المسطرة دي عشان تقيسوا أشياء حقيقية. ايه قواعد القياس بتاعت الطول؟ يعني لما عاوز اقيس حاجه اروح ماسكها كده وماسك المسطره وحاططها في اي حته وخلاص، ولا في حاجه لازم نتذكرها في كل مره؟ فكروا كده اللحظه وارفعوا الابهام لما تكونوا عايزين تشاركوا افكاركم. طبعا الكلام اللي احنا قلناه من شويه هو النقط المهمه لقواعد القياس، ودي حضرتك تكتبها على السبوره او على الورق عشان الاولاد يرجعوا لها في الدرس اللي جاي، عشان يمشوا بالخطوات دي لما يجي يقيسوا اي حاجة. ان احنا زي ما قلنا خلي طرف الشيء محاذي قصاد الصفر، وبعدين انظر للطرف الاخر، شوفوا قدام اي رقم من المسطرة بتاعتك. عفوا. المهم قلنا ان انت تمسك الشيء او المسطرة دي من غير ما تحركه، وتحط الشيء قريب من المسطرة. يعني دول المفروض تبقى اول خطوة، ان انا امسك الشيء والمسطرة من غير ما احركهم، اخليهم ثابتين، واحط الشيء قريب من المسطره. وبعدين بعد الخطوتين دول اخلي احد الطرفين قدام الصفر، واشوف اقرا الرقم اللي موجود في الطرف الاخر، يبقى ده هو طول الشيء اللي انا بقيسه. هتقول لهم افكاركم رائعه، اشكركم على المشاركه. هتكون القائمة دي مفيدة جدا لما نيجي نبدأ في قياس الأشياء بمسطرة قياس بالسنتيمترات الخاصة بينا. تقدروا بقى تحطوا الكتب بتاعتكم في أماكنها المخصصة لها. بكده يكون وصلنا لنهاية لقائنا النهاردة. شعار القناة موجود هنا، حط الماوس عليه او المسه هيظهر لك كلمة اشترك، اضغط عليه هيزيد العدد 1. هيظهر لك الجرس، اضغط عليه عشان يجي لك رسالة باي فيديو انا انزله، واسم القناة بالحروف دي بالظبط موجود تحت الفيديو. تضغط عليه تدخل على قوائم التشغيل، تختار القائمة اللي انت عايزها. هحط لك هنا فوق الايد اللي بتشاور دي، هحط لك حل تمارين كتاب التلميذ.
الفيديوهين اللي عملتهم والباقي هنزله فيها ان شاء الله. وهحط لك هنا قائمة الرياضيات، هتضغط عليها تشوف الدروس كلها بالترتيب، الدرس اللي انت عايز تتفرج عليه. وهحط لك هنا متعدد التخصصات برضو تضغط عليه، هتدخل على القائمة وتختار اللي انت عايزه منها. وبكده يكون وصلنا لنهاية لقائنا النهاردة. اشكركم مع اطيب تمنياتي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.